مرحبا، معكم توني، واليوم رح نحكي عن سمانة. لوموغرافي، شو الفكرة منه؟ اللوموغرافي انعملت يرجعوا ال 35 ملم انالوج فوتوغرافي از ترند تا واحد يتسلى. هيدي الكاميرايات مش معمولة فور بروفيشنال يوز. الاوتبوت تبعها بيكون اوفر ساتوريتد، او بيكون في ديستورشن، او بيكون في قصص غريبه بالصور، الوان معينه، لايت ليكج من محل، يعني بفوت ضوء من محل بالغلط، لانه هلا رح نشوف البيلد تبعها كيف. سو في كتير مفاجآت وقتها تصور فيلم على لومو كاميرا وتروح تظهر. most of the time رح يكون عندك surprises، يعني مفاجآت، اوقات رح تكون مفاجآت حلوه، اوقات مفاجآت عاطله. رح نحكي شوي عن سمانا. سمانا 8M. اول شيء اذا بتشوفوا اتس بلاستيك ميد كلها، اذا مش غلطان حتى اللينس the whole thing كله معمول من بلاستيك. ما في غير الشاتر كوك اللي بيجي هو ماتل، يمكن الومنيوم اذا مش غلطان. رح نروح اوفر فيو من قدام ومن فوق ومن كل الميلات تشوفوا شو في عليها. basically on the top عندك a cold shoe mount تقدر تحط فلاش، اكيد not connected to the camera بس موجود تحط عليه anything. This is the film rewind، بتفتحه وبتبرم وقتها تخلص تصوير الفيلم. This is the shutter، وفي بقلبه كمان thread تقدر تحط الكيبل ريليس اذا بدك تصور long exposure، لانه هالكاميرا فيها long exposure. اللينس اللي بتجي عليها اتس 40 ملم f4. ما تعتبر سريعة اللينس، بس انه مش الهدف منه. بتروح الابرتشر من f4 5.6 8 11 and 16 which is good اذا واحد بيصور بالسوني 16 لانه ما فيها لايت ميتر بطبيعة الحال. سو كتير منيحة لهيدا الشيء من f 16 لل f4. اذا عم تصور outdoor it will cover you، ما في مشكلة. سيستم الشاتر سبيد مهضوم شوي. عندك basically 30 من الثانية من هون بتشوفوها on the side، 30 من الثانية، 60 125 250 من الثانية، وفي بالب هلا بنحكي عنه. بس on the other side من فوق اللي انت عم بيصور basically ما بيشوفهم هول، بيشوف هول البيكتوغرام الموجودين اللي هي شمس مع شوية غيوم، أكتر غيوم، overcast day يعني كله السما مغيم ما في شمس، وإذا بدك أعتم شيء يعني ممكن يكون قصدهم sunset أو شيء sunrise. So basically أنت بتحط هون في عندك نقطة حمراء، بتحط على واحدة من هون، بتشوف الطقس and you try to match it، وهي automatically on the bottom بيعطيك الأرقام اللي هن equivalent. إذا أنا عادة بفضل أطلع على الأرقام تشوف أعرف أكتر شو عم بصور. So هيدا الشيء للشاتر سبيد. الفوكس بيسكلي انا شوي رخو عندي، بس بيسكلي هو ببلش من اتس رينج فايندر كاميرا بطبيعه الحال. سو يو كان فوكس من المتر للانفينيت، عندك يعني متر وحاطين لك كلها جرافس. هيدي الكاميرا يعني معموله فور اماتشرز. اذا بتشوف متر حاطين لك صوره شخص مثلا على المتر و20، على المتر ونص حاطين لك صورة شخصين إذا عم تصور شخصين ان فريم أو أكتر. مترين، مترين ونص، 3 امتار، 4 امتار حاطط لك 3 أشخاص عم تصور جروب اوف بيبل وعم تصورهم كلهم يعني من تحت لفوق، مبينين اجريهم، مش هاف بادي يعني. و8 امتار للانفيني اذا عم بتصور مثلا بناية وشجر او شي هيك. كتير فيج الموضوع، بس انه مثل ما قلت هاي الكاميرا معمول تتسلى فيها وتصور وبعدين بتتفاجئ بالاوتبوت تبعولها، مش مشكلة. on the back عندك هيدا الريوايند، هيدا اللي بيبرم الفيلم، ووقت تحط الفيلم عندك هون الكاونتر تبع الفيلم اللي بتحطه مانولي، يعني بس تحط الفيلم وتسكر بتحطه هون على الزيرو اور 1 وبتبلش تصور. هيدي الكاميرا it has a
you have to cock the shutter. يعني بمعنى every time بدك تصور اللي بدك تعمله انه you rewind من ورا الفيلم تيعلى بعدين you have to cock the shutter بهالشكل and then تاخد صورة. اوكي so هيدا الشيء اوكي you have لازم تتذكره لأنه إذا ما تذكرته basically ما عم تاخد صورة بيطلع عندك blank shots. every time بدك تكفسه وترجع بس كمان بدك تتذكر تسيح اصبعك لأنه إذا لقت الكاميرا هيك عم تصور ممكن يدقر بإصبعك وإذا دقر بإصبعك مثلا بهالشكل هيك بياخد longer exposure بتطلع over exposed أو بيطلع blurry or whatever. so الشغلة المنيح فيها هي إنه فيك تاخد multiple exposure يعني basically بتصور صورة اوكي بترجع يقعك مرة تانية وبتاخد صورة تانية. you don't have to فيك تاخد قد ما بدك صور basically إذا بدك تاخد صورتين يمكن بتوطي one stop تا ما يطلع اوفر. هيدا بيطلعوا صورتين فوق بعض. رح فرجيكم صورة على الشكل يعني في عالم they love this type of images. أنا for me not my cup of tea. anyways الكاميرا بتفتح من ورا إلها كبسة من هون you push it down and you open تجي على الشكل. هيدا الستول بتشيله اللي بتركب فيه الفيلم بسيط كتير you just pop it up هيك just have to align it. ما فيها شيء ونفرجيكم بس الشاتر كيف بيصير how you cock it وإذا حطيته على البولب like this بيفتح simple mechanism. من الكعب عندك الترايبود ماونت. هون عندك الفلاش سينك بورد بس انه ما بعتقد حدا بيستعمل سمنة ممكن يفكر فيها كتير يستعمل فلاش. اذا بدك حابب تقدر to explore that's it basically. ما فيها شيء الكاميرا. it's a very simple كاميرا رخيصة كتير very plasticky. ما بتعطي الهند تعطيها لابنك يلعب فيها. إذا أصر ياخد لك كاميرا بتعطيه هيدي وبنفس الوقت it's fun to experiment فيها. حتى a couple of images you can check حطيتهم have been taken with a Kodak 200 محضورين fun. كاميرا صغيرة حتى بجيبتك ما تتوقع منها كتير quality basically أكتر هيدي الكاميرا اللي بتخليها معك بتخليها بالسيارة. anyways هذا كان كل شيء لليوم. please make sure to like, share and subscribe and see you next time. cheers.